السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم جبت لكم الفكرة د واحد المشروع اللي هي كتمشي بزاف او طوندونس وكلشي كيستعملها في المناسبات ديالهم. في جميع المناسبات ديالنا كتكون حاضرة اللي غادي نحتاجوا ادوات مستعملة بسيطة بزاف: مسدس الشمع، هاد الشريط ديال الستان والمقص واعواد الشواء. واللي ضروريين هما هاد المطبوعات اللي كتشوفوا حدايا. كتمشيو لاقرب وكالة وكيطبع عليكم. بالنسبه كيفاش غادي توجدوا هاد الديزاين فكيبقى الاختيار ديالكم، وانتم لكم الحريه في الاختيار ديال الاشكال وديك لي موتيف نتوما كتختاروا على حسب الكليانه ديالكم. كتوجدوها في واحد البرنامج. انا شخصيا كنستعمل برنامج بيكس ارت، سبق لي عملتها معكم. غادي نخلي لكم الفيديو في الشريط الابيض الفوق او لا في صندوق الوصف. غادي تقطعوهم. بالنسبه لهاد الاوراق البنات فانا كنطبعها ب4 درهم الورقه، كتجي شويه غليظه وفيها البريو. كاين اللي كيطبعها ب5 دراهم وكاين اللي كيطبعها ب6 دراهم. لهذا كنقول لكم البنات دائما امشيو وسقسيو اكثر من وكاله، سقسيو باش تعرفوا نتوما الثمن اللي غادي يناسبكم. غادي نقطعوا كل شكل بوحديته بهذه الطريقه هذه. كل شيء سهل البنات، غير تحركوا، توكلوا على الله وتحركوا وخدموا غير من البيوت ديالكم، ولا هو ثمن قليل وانما كتفرح بواحد الحاجه عدلتيها لراسك. بالنسبه لهذا الشكل اللي كتشوفوا عندي مطبوعه على 2 د الجوايه، فهو غلط وطبع لي على 2 د الجوايه. لهذا انا من بعد غادي نغطيها بالورق الابيض العادي، الورقه د الرسم العاديه. غادي نطبع على قد نقطع على قد داك القدر اللي عندي. هانتوما غادي تشوفوا الطريقه معايا. ما بغيتش نشرح لكم بزاف ونوضح لكم بزاف حيت الفيديو اصلا شرح راسه. غير كنبغي نزيد نهضر معاكم ونزيد نفسر لكم شي شويه. كيف ما كتشوفوا هذه ورقه بيضاء عاديه، الورقه د الرسم عاديه. غادي نعمل الحاشيه على حسب داك القدر اللي عندي انا وغنقطعها، ومن بعد غادي نلصقها بالغراء اللي كنستعملوا الاطفال ديالنا في المدرسه. هذاك غادي تعدلوها باش تلصقوها، او لا غادي تلصقوها بمسدس الشمع عفوا. وغادي نكمل جميع الاشكال ديالي بهذه الطريقه هذه، وغنرجع معكم باش تشوفوا الشكل كيفاش كيجي ملي كنعدلوا داك الورق. اللي كنغطيو بها الخلفيه ديالنا باش كتجي الحاجه انفينيه وفيها الفينيسيون مزيون وواعر. كيف ما كتشوفوا هذا هو الشكل اللي كيجي من الظهر، كتجي مغطيه وكتجي الحاجه انقيه ومتوله. كنستمر بهذا الشكل حتى كنكمل جميع القطع ديالي. وهانتوما كيفاش كتكون النتيجه. وطبعا التزيين لا بالنسبه للعقيق ولا بالنسبه للبابيون كيبقى على حسب كل ذوق وحده فيكم، وكل وحده شنو بغات. فكيبقى عندكم واحد المجال اللي هو كبير ومجال مفتوح انكم تزوقوا باش ما بغيتوا. بالنسبه لي انا فاختاريت هذا الزواق هذا بشريط الساتان. وكنبقى الصراحه انا كنبقى نعدل وفي نفس الوقت كنبقى نشوف واش غتعجبني ولا لا. اللي اقتنعت بها وعجبتني اكثر كنخليها. يعني كنعدل اكثر من موتيف واكثر من شكل باش نشوف اللي غادي نرتاح فيها. حتى نتوما عملوا بهذه الطريقه هذه وغيكون عندكم ان شاء الله الحاجه اللي غادي ترتاحوا فيها وغتبان لكم مزيونه ومقتنعين بها. وبالنسبه للاثمنه البنات فكل وحده وبشحال كتبيع. كيبقى على حساب شحال دخلتي في هذا العقيق وشحال دخلك في هذا اللاصو، بشحال تحسبت لك الورقه باش طبعتيها. ابتداء من 4 دراهم البنات. كاين اللي كيبيعوها ب4 دراهم، كاين ب5 دراهم، كتوصل حتى 10 دراهم 8 دراهم القطعه. مثلا كاين اللي كيحسب هذوك الاصدقاء العروسه ب7 دراهم 6 دراهم، والقطعه اللي كتختصنا العروسه والعريس كتحسب ب10 دراهم للقطعه الواحده. وها انا كملت الاشكال ديالي. كيف ما كتشوفوا كيجيو مزيونين وراقيين وكيتمشاو بزاف. غير توكلوا على الله البنات وبداو ولو بحاجه بسيطه غادي تفرحوا ان شاء الله، حيت واحد الحاجه اللي استعملتوها نتوما وعدلتوها بيدكم فكتكون مصنوعه بحب ومصنوعه بواحد اللهفه، بواحد الرغبه انك تعدل واحد الحاجه بيدك. ليه هذا البنات توكلوا على الله وبداو بابسط حاجه عندكم. انتم كتشوفوا الادوات اللي كنستعمل انا ماشي شي حاجه اللي هي كبيره. وكنتمنى الفيديو ينال اعجابكم، والسلام عليكم، تلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.